انت ما تشبعش غل تاني، ما تشبعش سواد. إيه خلاص غير بقى، غير السواد، خليه ابيض، خليه حاجه كويسه يا اخي. هتفضل تغل عشان خاطر تعمل سبوبه وتعمل ملايين في كل شهر؟ هتفضل تنط من قناه لقناه عشان تعمل فلوس؟ ما انت عملت يا اخي. اهدى يا اخي، عندك احفاد دلوقتي ولا عندك ايه؟ اتقفلت لك قنوات، والراجل اللي وقفت لك القناه قعدك مذلول قدامه في قناه، في اكتر من مره، في مواقف كتير عشان واعتذرت له عشان ما يسجنكش، واتقفلت ولبست الجلابيه ولا الطرحه في البيت وقعدت. لعبت، كنت بتحفظ ايام ما كانش فيه اجنتات ولا كان فيه موبايلات ولا فيه تليفونات ارضيه، كنت بتحفظ ارقام بتاع البيوت الارضيه بتاعت الناس اللي هم علاقات بالاعلام بيهم. تاريخك كله عندي. حتى خالد ده كان متسمى خالتي بامبا. عارف خالتي بامبا؟ والله العظيم مصر لازم تعرف كلها الاسم ده، يا خالتي بامبا. انت خالتي بامبا ومعروف، وكل الناس اللي انت خالتي بامبا ليها خالد اللي كان بيلف على الغرف كلها، ما بيلعبش ولا بيعمل، كان رقم 5 في مكان في مركزه ومالوش اي لازمه. فكان يخش الاوضه دي، يخش الاوضه دي، يقذف ده، يحرق في دمي ده، ومالوش اي لازمه. فلعب على كبر، فممكن تسببت له عقده. فانا بقول له اهدى يا اخي، سنك كبر. عندك كام سنه؟ داخل في الستينات دلوقتي، عايز ايه؟ ينفع في واحد على الهوا وانت راجل المفروض قدوه وتعمل برنامج وتطلع تضرب واحد قاعد على الكرسي بتاعه وتروح له لحد عنده وتضربه، وبعدين في الاخر خالص تطلع تاني يوم عادي وتمارس حياتك العمليه؟ فين التلفزيون المصري؟ فين احترام التلفزيون المصري؟ فين مين المسؤول على التلفزيون المصري؟ تعال يا خالد، لما يطلع واحد يقول انا زورت، مش زورت مثلا ورقه كوتشينه، انا زورت في انتخابات مجلس مجلس شعب، وبكل ارتياح وبحب وبضحك وفرحان وحاطط رجل على رجل وما تتحاسبش. انا بقول للنائب العام، هل لما واحد يقول انا زورت ما تحاسبش؟ يعني لازم يعلم هذا الشخص ان الاثنين اللي حاططهم في دماغه دول اسياده، انا وحسام. انا بقول لك هو الاول، انا ما بحبش اتكلم كده. احنا اعلى منك، عايز تتكلم في مجالنا؟ احنا اعلى. انت تاريخك ايه بالنسبه لنا كماتشات دوليه؟ تاريخك ايه في احتراف؟ تاريخك ايه في اي حاجه؟ انت بالنسبه لنا حاجه صغيره قوي، ومع ذلك ما بنقولش حاجه وبنحترم الجميع. يا اخي انت لعب كام سنه ولعبت كام ماتش دولي؟ قارني بيك انا وانت وحسام، مفيش، مش هتلاقي حاجه. احترفنا وطلعت اشاعه ان انت هتحترف وبعد كده ولا احترفت ولا حاجه، لان انت مفيش، ما عندكش اي. انت كويس انك تواجدت في هذا المجال. انا بقول لك يا خالد، ما حدش بيعمل عيش والملح. احنا ياما احنا عدينا له حاجات كتيره جدا، سافرنا له في كل حته عشان نساعد. مشي من قناه خالد، كانت قناه كنت انت شغال فيها قبل كده تقريبا. مشي والله العظيم، فضل يتصل، وكان الناس اول واحد كان السباعي ده، كان محمد السباعي، كان من الناس المحترمين. فبعت قعد يعيط ويتصل تمات، والنبي انا وحسام بيتحايل علينا عشان ما نروحش، عشان مشوه من القناه دي، وعملنا خاطر ليه. تعقيب بس هياخد مني، احسبوها اذا خد 60 ثانيه يبقى كتير بالنسبه لي. لما بفجر هنا بفجر قضايا، ما عنديش مشاكل شخصيه مع حد خالص اطلاقا. يعني حد يطلع بقى عبيط يتكلم، اهبل يهبل، مجنون يتجنن، كل ده ما يفرقش معانا خالص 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 خالص. احنا بنتكلم في قضايا هامه جدا. ما تتكلم على نادي بكينونته، باسمه، بتاريخه، برؤسائه، بكل الناس دي، يبقى بتتكلم على كيان عظيم لابد وان يحترم. ما فيش نادي ملك حد. لما كانوا بيقولوا الكابتن صالح سليم يقولوا ارض النادي الاهلي بتاعته، مين مجنون بيقول هذا الكلام؟ ارض النادي عمرها ما كانت بتاعتنا، وما ادراك ما اسم الكابتن صالح سليم وما قدمه للنادي الاهلي وما قدمه الرياضه في مصر كلها. فاحنا بنتكلم على قضايا عامه، في حاجه اسمها، في تدرج، في حاجه اسمها نادي يعني بلد يعني محافظه، خاصه لما يكون نادي شعبي، اهلي، زمالك، اتحاد، مصر، اتحاد، منصوره، اسماعيلي كده يعني، محله او بعدين تتكلم بقى على هيكله، على رئيس نادي، على مدير نادي، على اعضاء مجلس اداره، على جماهير، على في الاخر بقى بيجي اسم المدرب، واذا كان بالمره حطوا مدير كره ولا حاجه عشان يسترزق يبقى ماشي، مفيش مشكله. فاحنا هنا عمرنا ما هنخش في نزاعات شخصيه، خاصه اذا كانت الناس دي يعني مشهوره انها يعني شويه كده عندها شويه اختلال. فاعتقد انه هذا الرد يكفي.